Yeah. السؤال الاول. ايه. بس حس ارجوك، شوف انا عندي ناس هنا يصممون يرتبوا مقاطع، ارجوك يعني بحدود بدون طقطقة، يعني جد والله. يلا خلاص. تاخذ الموضوع جد؟ والله خلاص. شوف راح اخذ لك الموضوع جد. شو علاقة هذا؟ شلون صار جد الحين يعني شلون؟ يعني انا هسه يعني صار موضوع يعني خلاص والله. عمار انا بوجهك، تكفى يا عمار. والله موضوع جدي والله. لا تخاف لا تخاف، يلا. زين حس. انا نزلت البرنامج ترى. حس ابدا في السؤال الاول. اسال. يلا. والله الشباب يكتبون لي على الواتساب، يقولوا لي بس خلوا يرسلون صور جوازاتهم. والله كفو. شكرا والله شكرا. المهم الهيئة المهم حس. ايه حس. شو تسوي؟ لا على عمار اقول له انا فاهمه من الموضوع. حس السؤال الاول. ايه بس جد الموضوع. والله جد. متى يطيح الانسان من عينك؟ من احسه يمشي وياي مصلحة. وشلون تعرف اذا هذا جايك مصلحة ولا خوه؟ اعرفه. زين وش تقول عن شخص ماخذ عنك فكرة سيئه وهو ما يعرفك؟ اعذره لان ما عرفني. زين ايش نظرتك للحب؟ بصراحة اذا كان الحب نظيف وبقلب صادق ومشاعر صادقة فهذا الشيء حيل حلو. زين يعني تؤمن في الحب؟ حس تؤمن بالحب؟ انت للحين ماشي صح، ارجوك بدون explore ماشي صح. طبعا تؤمن فيه. ها زين، موقف ما تقدر تنساه سواء كان زين ولا مو زين. موقف طبعا بدبي صارت لي مفاجأة، يعني بدبي صارت هواي مفاجآت، بس المفاجأة انه راجو بالفندق، انا فاتح live وانا ما متواصل وياه ولا منطي عنوان، فراجو فجأة ندق الباب، فلما حطيت عيني بالكاميرا طلع راجو. يعني هذا الموقف يعني ما انساه لان حيل فرحت. حلو. زين عندك رقم بجوالك ما تقدر تمسحه؟ غالي عليك. ها؟ عندك رقم بجوالك ما تقدر تمسحه؟ لا والله لان انا ولا رقم حافظ، ما ادري يوم يمسح. والله يدقون علي ما احفظ ارقامهم. زين شنو الحاجة اللي فيك حس ودك تغيرها؟ شلون؟ ايش الحاجة اللي فيك ودك تغيرها؟ طبع، سلوك. ايه هذا قلبك؟ القلب. ها؟ اي والله اريد اشيله واحطه بمكانه قنده. حس تكفى والله هذا طيبة القلب دحك، هاي دمرتني طيبة قلبي، مشكلة. دمرتنا يا بعد قلبي. قول احط مكانه ورده، احط مكانه الورده هم ترى كل يحب الورود هذا ناصر يشتمها، بس هاي يعني بعد ما حد يصل. حس تندمت على موقف صار لك ولا انت من النوع اللي ما يتندم عايش؟ تندمت والله. ممكن اعرف لاول مرة يعني. ممكن اعرف موقف انه شخص غلط. ها؟ شخص ساعدته بالغلط بعدين تندمت. ليش؟ الخير لله عز وجل، الواحد يسوي خير لله مو للناس. ونعم بالله الحمد لله، بس تندمت لان لان بعدين بعد مساعدتي دز لي كلام انه يجرح. ايوه. عندك تاريخ مقدس في حياتك ما تنساه؟ اي نعم. تاريخ 2022، شهر السادس. ليش؟ لان بهذا الشهر كانت امي مريضه، وكانت حالتنا انه احنا بالبيت ما عندنا لو درهم. يابا. التجأت له يعني هواية ناس، طلبت منهم وما حد ساعدني. وبنفس الوقت يعني ظلينا 5 ايام، وهذا الكلام يشهد عليه رب العالمين، 5 ايام احنا ما عندنا اكل بالبيت، نشرب شاي وخبز. فهذا التاريخ يعني كان حيل صعب علي حيل. يعني تخيل والدتك مريضه وانت ما عندك فلوس توديها للطبيب. لا حول ولا قوة. بس قاعد تصلي وتدعي لها بس. وشلون وهذا صحتها؟ التاريخ مستحيل. كيف صحتها؟ الحمد لله، والله الحمد شلونها لله. السعد؟ الحمد لله، اشكر الحمد لله والشكر. لا، الحمد لله صارت زين. الله يعطيها عافيتها وصحتها يا رب العالمين، امنا كلنا هذه. امين يا رب، الله يحفظها يا رب. الله يسلمك يا بعد الله راسك. يطول لك الله عمرك. يحفظك، يحفظ جميع امهات المسلمين. الله يحفظك ويطول عمرك. حس وش الشيء اللي تتمناه الحين؟ الحين؟ الحين يروح الساعة القطر. الساعة 2 كاس العالم. بصراحة أنا يعني حلمي انه مو اني انشهر، اللي شيء اللي اتمناه انه يعني سوالفي واقدر اللي اسويه انه ارسم الضحكة على جميع العالم، وانه ابين الله. للعالم انه الانسان برافو عليك. ببساطة يقدر يكون سعيد. بس هذا الشيء اللي بوصل له، مو انه انا اصير مشهور، لا. والله برافو هدف عليك نبيل والله. والله، مثل نبل اخلاقك. الله يسلمك. طيب، حس عادي اسالك بالحب؟ اي عادي. حبيت؟ مره. وليه ما كانت مرتين؟ يعني فشلت في العلاقة ولا ما فشلت؟ لا، بصراحة انا يعني حبيت، وبعدين يعني جاني جواب انه ما اقدر استمر بالعلاقه، ف كبست مشاعري واستمريت يعني كصداقه، بعدين يعني قررت انه بعد ما. زين، الحب ولا الكرامة؟ طبعا الكرامة. لا، ما نبي كلام مثالي، احيانا الانسان يقدم تنازلات في سبيل الحب. لا، مو حب وكرامة عن كرامة تختلف. يعني اذا انت كانت كرامة بينك وبين حبيبك فقط فهاي عادي. يعني حتى اذا حبيبك انت وياه يعني مكان خاص، تجاوز عليك، تطاول عليك، ما حد يسمعك. بس اما تكون بالعامه يعني فطبعا بيناتكم. الكرامة. زين، انت تؤمن ان الصداقة تصير حب او الحب يصير صداقه، ولا الصداقة تبقى صداقه والحب يبقى حب؟ والله بصراحة الصداقة اذا طولت يعني ممكن تصير حب. ممكن. ممكن، بس ما اما حب يصير صداقه فهاي نسبه يعني بسيطه، يعني قليله. زين، انا خلصت اسئلة بس بقيت لي كلمة يعني. قول. احبك في الله والله يا حسس. يا بعد راسي. الله يطول. بعد ناصر، والله ناصر حب كبير، ربي يوفقك ويسعدك على هاي الله اخلاقك الطيبة. لازم تجيني في قطر انت وعمار، والله ازعل عليكم والله. ان شاء الله. والله ان شاء الله. خلي بس اول نجي. شيء نحل الموضوع ال application هذا. ال application، حس.